ودي الخامات اللي معانا. دي تفسيرة اسود كبير، ممكن تشتغلي بالصغير حسب، بس طبعا الكبير طالع موضة الايام دي، طالع منه الوان كتير. انا حابة ابقى ديفرنت شوية وقلت اشتغل بالاسود. تمام. وهنا دوت الستوبر او اللي احنا متعودين عليه، والقفل والزرد بتاعنا. وهنا بتبقى تبع الاكسسوار حباسة، ودي غالبا ديت الحباسة، انا مش متذكرة اسمها صراحة، وهوريكم ازاي طريقتها بتتركب بطريقة سهلة جدا، اسهل من ايام زمان كمان. وانا حابة نجمة البحر بما ان احنا في الصيف، وحسيت ان الشكل دوت هيبقى لايق معايا. اللي انا بعمله دي تنفع اسوره، تنفع خلخال، بس وتنفع عقد كمان. فانا هعمل معاكم الثلاث اشكال بطريقه حلوه وبسيطه وسهله. يلا بينا نبدا. يلا بينا. اول حاجه ادي الخيط بتاعي. يفضل ان انت تشتغلي طبعا بخيط حرير، بس انا عشان بوريكم بس فبشتغل بخيط السنارة متين دوت مقاس 40. التفسيرة ممكن حلقتها واسعة، فممكن تشتغلي 40 80 40 60. انا هفضل ان انا هشتغل ب80 سوري ب40. هاخد الطول اللي انا عاوزاه، حاول ما نهدرش. طب هعمل ايه؟ اول حاجة هدخل الحباسة، شايفين كده. بعد كده الستوبر، هعمل ايه؟ ادي المفروض اعمل كده وهقفل، لا طبعا مش هينفع. هتك على الستوبر بحيث ان هو اهو كده جامد. ادي بصوا الستوبر ده كده هو مسك لي الخيط، واستحالة ان الخيط يعدي منه. ودي المفروض هدخله في الحباسة. قبل ما ادخله واقفل من الحباسة هعمل ايه؟ هقوم واخدة الطول بتاعي بتاع الخيط وقصعي. بعد كده هقوم ضغطة. ما بحبش في المرحلة دي اضغط بالزرادية، بس نضغط بالزرادية مفيهاش مشاكل. وهنا برضو بس نخلي بالنا الايه، ان علشان الشغل ما ادي كده. خلاص كده استحالة، بصوا استحالة الخيط يعدي اقوم جاية مدخلة التفسيرة. انا هدخل كام واحدة؟ هدخل 16 واحدة. ادي 16. يا اما بتاخدي مقاس رجليكي مثلا، او بتاخدي مقاس ايدك او مقاس رقبتك لو انت هتعمليه ليكي. لكن لو انت مثلا هتعمليه كشغل او كمشروع ليكي، فبتبقى في مقاسات ثابتة. انا هبدأ باللي هو هدخل اول حاجة 16. بعد كده هقول لكم باقي العدد، وهكمل معاكم بعد كده. دخلت، كنت قايله لكم الاول 16، لا انا فضلت ان هو يكون 20. 20 واحدة. بعد كده هدخل الشكل دوت كده. بعد كده هدخل يعني مثلا انا دخلت 20، هفضل ان انا ادخل يعني من 8 ل10. ادي 1 2 3 4. مش حابة اوقف الفيديو، ممكن ابقى اجري كده بقى. 5 6 7. واحدة شكلها شيك. 8 بالمنظر ده كده. ممكن ادخل 10. ادي كده 9 و10. 9
اهو كده هنكمل كده. هيجي النجمة بتاعتي هدخلها. بعد كده انا بعمل خلخال، هعمل 1 2 هدخل 10 3 زي الناحية التانية 4 5 6 7 8 9 10. دخلت 10. بعد كده هدخل البيسة برضو بتاعتي اهي. بعد كده هدخل 20 الباقيين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هدخل 20 10 11 12 13 14 اهو 15 16 17 18 19 20. ادي كده اصبح الشكل بتاعي اهو تمام. هدخل الحباسة بتاعتي كده اهي. بعد كده هدخل تركيب الستوبر الاولاني بيبقى اسهل من التاني. ليه؟ لان الستوبر التاني انا بركبه بدخله عادي بحسب مساحة الخيط، لكن هنا انا ببقى عاوزة اتحكم ان ما يكونش عندي حاجة زيادة ولا خيط مريح اوي تمام. فهتبقى تركيب اللقطة هنا بتبقى اصعب شوية. بياخد كده متكية تكية عليها زي ما انتوا شايفينها كده. والله اقرب لكم وبعديها لتحت. انا هنا متكتش جامد، فهحاول ان انا برضو اتك جامد كده واوري كده. ركبتها بسيب فراغ شوية عشان الاستك او الخيط ما يتقطعش بسرعة، ما يبقاش مسدود اهو كده. وبتني ديت عادي معايا تمام. وبقص اي زيادات عندي وبركب هنا الحلقة بتاعتي. انا هركب حلقة واحدة واقوم ثانية كده اخد خيط ومركبة السرد هنا. كمل السرد هنا كمل هنا. هختار سرد رفيعة انما كده امسكها كده اوكي
اهو كده. ده كده شكل الخلفية. انا ممكن اسيب الوسع بالزرع ده او اركب سلسلة اهو كده. خلخيل سهل وبسيط وشكله شيك. نفس الشكل دوت عاملة منه الاسورة والعقد.